Votre agence immobilière بانكنا. أجود العروض بكل شفافية ووضوح. خليكم متابعين. أجود العروض بكل شفافية ووضوح. خليكم متابعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم من جديد في القناة ديالكم عقارات بانكنا. اليوم غادي نتحفوكم بواحد السكن المتوسط الممتاز، فينيسيو فاخرة وبثمن جد ممتاز. بالنسبة لنا حنايا هاد الثمن هذا راه همزة، خصوصا في هذه الظرفية هذه، وخصوصا عمارة فيها لاسونسور والباركينغ ديال الطوموبيل، وكل طبق فيه 4 ديال الشقق، والشقق كلهم مضويين ومشمشين، وعاد تشوفوهم معايا في هذا الفيديو مشاهدينا الكرام. الشقة تتمتاز باللون الابيض كما تتشوفوا مشاهدينا الكرام. عندنا صالون سيجور وثلاثه ديال الغرف وبالكو في الكوزينه، وكوزينه مفوهه وكبيره وبمساحه كذلك تتضاهي الشقق الفاخره. اذا هنا مشاهدينا الكرام كما تتشوفوا رونق جميل للشقق الفاخره اللي عندنا في هذه العماره، اللي بطبيعه الحال كما قلت لكم انها تتمتاز بالاسانسور بالباركينغ ديال الطوموبيل، وكذلك تتمتاز باللون الابيض اللي بطبيعه الحال تعطي واحد الاناره الزوينه للشقه، وتعطي واحد النمط جميل بطبيعه الحال لهذه الشقق المتوسطه. اذا غادي نخضروا في التفاصيل ديال الموقع، وهو المنصور، حي المنصور قريب لحي التضامن مشاهدينا الكرام، وهو حي اللي جديد في المنصور، ماشي جديد الاقتصادي ولكن في حي المنصور الجديد اللي قريب لحي التضامن. عندنا شقق كما قلت لكم في عماره اخ بلس 4، فيها لاسانسور، فيها الباركينغ، وفيها كذلك جوده عاليه في لافينيسيون. بطبيعه الحال الجليج كله كومباكتو، وبطبيعه الحال بحكم ان هاد الشقق تيطيروا دغيا، عقارات بانكنا جابت لكم هاد الشقق في اطار الانجاز، ولكن راهما باينين وواضحين باش الناس تقدر تفوز بابارتومون في البروميير ولا الدوزيام، وكذلك باش الا جاو يلقاو وفره في العرض، حيت بحال هاد الشقق بثمن جد مناسب وثلاثه الغرف، وفي موقع اللي فيه المدرسه والجامع وكذلك المرافق الاساسيه الضروريه قليل فين نلقاوه. وطبيعه الحال هنايا الثمن راه بادي من 43 مليون. اذا الثمن ابتداء، ماشي الثمن ديال البروميير هو الدوزيام، ولكن الثمن ابتداء من 43 مليون بالنسبه في هذه العماره. ولكن صور لكم شونتيو اللي زوين في نفس هذه العماره هذه. اذا على البدايه كما تشوفوا الشقه لونطري ديالها بهذا الخشب هذا. كاين هنا واحد الطواليط ودوش كما تشاهدوا مشاهدينا الكرام، طواليط ودوش بالسانيتير ديالو بالرشاش وكذلك بلافابو. الفوق كيف العاده كاينه واحد البيباله، ومن البدايه ديال الباب حتى النهايه ديال الشقه كلها بلاتينيا. هنايا مشاهدينا الكرام الصالون اللي غيزيد فيه لي سيبوط واحد النظره جميله ان شاء الله من بعد ما غادي يركبوا لي سيبوط. عندنا الشرجم على برا بطبيعه الحال بالريدو الكتريك، وكذلك عندنا الصالون امام واحد بتي سيجور اللي غادي يكون هناك كما تشوفوا في الصوره واضح. كذلك مشاهدينا الكرام عندنا هذا لو كولوار اللي غادي يفرق لنا ما بين الصالونات والسيجور، وكذلك غادي يفرق لنا ما بين البيوت والكوزينه. غادي تشوفوا معايا بالاضافه ديال هاد الطواليط اللي بلديه، حيت عندنا جوج طواليطات في هاد الشقه هذه، طواليط اللي روميه وطواليط بطبيعه الحال اللي بلديه، ولك الاختيار، ممكن تردها ديبارا، ممكن تردها دوش خاص الى اخره. فقط هنايا المقاول تكتفي بطواليط بلديه. الغرف ما شاء الله بدون مجامله، الغرف كبارين وما فيهم السواري. اذا شوفوا معايا الغرف ولاحظوا شحال المساحه ديالهم كبيره، وحتى الجليج اللي فيهم راه موديرن. شوفوا ما شاء الله هذه الزواقه ديال الجليج، وكذلك راه كلهم بالريدويات الكتريك والحديد ديال السيكوريتي على برا. هنايا كما تشوفوا ما كاينه لا ساريه لا والو، الشقه كلها بالبلاتينيا، وكذلك هنايا الغرف تا هما بالبلاتينيا، والمساحه ديال الغرف كبارين ما شاء الله، كبارين بالنسبه لهذا السكن هذا. هنايا كذلك الغرفه الثانيه كذلك بمساحه كبيره مشاهدينا الكرام، تنأكد عليها ونتمنى الناس يجيو يزوروا ويشوفوا مباشره هذه الغرف هذو والمساحه ديالهم الكبيره بامتياز. صباغه البلاتينيا بطبيعه الحال، وكلها تترون للصباغه الابيض، اللون الابيض. وكذلك هنايا غادي يكون عندنا الغرفه الثالثه اللي بطبيعه الحال الرئيسيه، والاطلاع على برا على الشارع، حيت عندنا تقريبا البالكو وثلاثه ديال الشراجم كلهم على الشارع، الشرجم ديال الكوزينه والشرجم ديال بيت النعاس والشرجم ديال الصالون، وتيبقاو لنا جوج شراجم ديال على لاكور بالنسبه بطبيعه الحال لجوج غرف. هنا الغرفه الرئيسيه تبارك الله كبيره، فيها البلاكار ديالها،
وكذلك فيها الديزاين ديال راس الناموسيه مازال يتزاد فيه لي سيبود، وعندنا شرجم اطلال على برا مشاهدينا الكرام، واتساع ما شاء الله كاين اتساع في هذه الغرف مشاهدينا الكرام اللي تشوفوا معايا مباشره من العين المكان. هنايا كذلك عندنا المطبخ، مطبخ كبير ويهز لك جميع لي زاكسيسوار اللي تحتاجهم. هنايا عندنا البلاصه ديال الثلاجه، هنايا عندنا اول حاجه وفكره ممتازه ان هذا البوطاجي مخدوم صحيح، مخدوم كشبه ضاله ولكن مخدوم صحيح مضوبل ومخدوم على حقه وطريقه، وفيه البلاكارات ديال الام دي اف مخدومين لتحت والفوق كما تشوفوا كبارين وشادين الطوله كلها. هنا عندنا بلاصه لاهوت وبلاصه البلاك، وكذلك هنايا عندنا شرجم وعندنا بالكو فيه انستالاسيون لماكينه الصابون بطبيعه الحال، وفيه كذلك الانستالاسيون ديال الشوفو. هنا تتبقى لنا الكوزينه كلها بالجليج، وتيبقى لنا اتساع في الكوزينه وراها كبيره، وجميع لي زاكسيسوار اللي ممكن تحتاجهم المراه المغربيه في الكوزينه ديالها مجموعين يعني وبلانستالاسيون ديالهم وبجميع لي زاكسيسوار. اذا الشقه كما وعدتكم قلت لكم الشقه ممتازه. المساحه اللي فيها مشاهدينا الكرام مساحه كبيره، مساحه ديال 90 متر اللي في التيتر 110 مساحه اجماليه. اذا عندنا في التيتر 90 متر وعندنا مساحه اجماليه 110، اذا مساحه كبيره. الثمن ديال هذه العماره الشقق اللي فيها ابتداء من 43 شقق بالصباغات البلاتينيه، لاسونسور، الباركينغ، وفي موقع قريب لجميع المرافق الاساسيه والضروريه، وطبيعه الحال راه المنصور راه في وسط مدينه مكناس. اذا تبارك الله عليكم، فرجه ممتعه، ونتلاقاو في فيديو جديد على القناه ديالكم العقاريه المتميزه بومكنا.